بالمستوى المعهود، ما عودتونا على هالمستوى. الحمد لله على كل شيء. يعني بصراحة hard luck لفريقنا ومبروك فريق قوة جويه. فريق كان اليوم، فريق قوة جوية كان فريق منظم بصراحه. احنا يعني ارتاحوا لنا فرص بالشوط الاول وما استغليناهم بطريقة جيده. لو مستغلين الفرص ما كانت راح تكون غير مباراه. يعني حالات الطرد اللي صارت بالمباراة غيرت كل اسلوب اللعب، غيرت طريقه اللعب، يعني ما كنا منتظرينها بصراحه. تعرف فريق من يكون نقص بلعبات جماهيرية وامام فريق مثل القوة الجوية طبعا يكون نقص. اريد اعرف منك حقيقه، انت قاعد مع نادي الطلبه، موقع مع نادي الطلبه، هواي كلام انتشر بالاونه الاخيرة. حبيبي، هاي الكلام تعبت منه، لا الموسم السابق ولا هذا الموسم. يعني بصراحة خو انا الموسم خلص يعني واقدر اقول اي شيء، بس لا، انا ماكو اي شيء. يعني نادي الطلبة يجمعني وياهم ورقة مال الاستلام مال المبلغ، يعني بهاي العبارة وكم بياله، وانا لازم اروح لاهلي ان شاء الله وارتاح واقرر ان شاء الله وجهه. مع الزوراء. ان شاء الله، كل يعني من كل حاجة بوقتها حلوة ان شاء الله.